السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أهلا بحضراتكم في البيت السعيد، قناتنا على اليوتيوب لشرح كل الأجهزة الكهربائية والأدوات المنزلية. ما زلنا في هايبر كازا وبنشرح كل حاجة في الأجهزة الكهربائية والموديلات الحديثة في الثلاجات، ومعانا الأستاذ محمد العشري. أهلا بيك يا أستاذ اهلا محمد. وسهلا بحضرتك يا استاذ عارف، وان شاء الله النهارده هندي لحضراتكم شرح مبسط عن بعض موديلات الثلاجه بيكو اللي هي بيتقال عليها سايد باي سايد، حاجه زي كده. المقاسات الكبيرة واللي هي الأربعة باب ودورجين، واللي هي الفريزر ساعات من تحت كمان. تمام. موديل زي ده الثلاجه بيكو طبعا عارفين ان هي تركي. موديل ده 539 لتر، استهلاك 41. حاجه غريبه جدا. أقل استهلاك طبعا ليه؟ لان الثلاجه دي سمارت انفرتر. تمام. الموتور بتاعها بلو سمارت انفرتر كومبريسور، موفر للطاقه، ودي ميزه جديده في الثلاجات البيكو ان هي موفره للطاقه. تمام. هنيجي نتكلم على البادي من بره. تمام. البادي من بره ستانلس، يعني لا صدى ولا بارومه. استلس مش لون. مش لون، دي خامه ستانلس. تمام. تمام. التحكم هنا تحكم ديجيتال. تمام. بيديني هنا التحكم الديجيتال عده خواص، منها خاصيه الكويك فريز، التجميد السريع، اللي هو يقدر يوصل لي الديفريزر لسالب 24 في اقل وقت ممكن. وفي السيتنج او الاوضاع بتاعه التحكم في الكابينه، والسيتنج الاوضاع بتاعه التحكم في الديفريزر من هنا ومن هنا. وفي الوضع الاقتصادي، ده في حاله ان انا مش محمل الثلاجه بحمولتها كامله او مش حاطط فيها اطعمه كتير، اقدر اشغل الوضع الاقتصادي. وفي وضع الهوليداي. تمام. وضع الاجازه ده اللي انا اقدر اشغل الكابينه عندي على اقل استهلاك للطاقه في حاله ان انا مش موجود في البيت. طبعا طالما انا مش موجود في البيت فما بفتحش الثلاجه وبقفلها كتير، فاستهلاك الموتور بيقل معايا لو انا فعلت الاوبشن ده. تمام. نيجي نبص على الثلاجه من جوه. طبعا الثلاجه من جوه هنا ما شاء الله حاجه هي اللي فوق. تمام. طبعا الابواب هنا فيها الارفف بتاعتها. تمام. نيو فروست. تمام. اللي هي الثلاجه بالكامل بالبخار. الارفف هنا بارد، الرف يشيل معايا لحد 70 كيلو موزع. تمام. لحد 70 كيلو. 70 كيلو موزع. تمام. ارفف مضاده للكسر. تمام. توزيع التبريد في الكابينه هنا عندي فتحتين، 4 6 والفتحه اللي في النص دي. تمام. عندي الاضاءه هنا جانبيه، اضاءه ليد. طبعا الليد ليه عده مميزات، اللي هو عمر افتراضي اطول، ما بيعملش انبعاثات حراريه، اعطال زيرو. تمام. ده درج الخضار بالنسبه لي. ودرج الخضار بالنسبه لي هنا في اوبشن جديد بيكو اضافته، اللي هو الاضاءه الزرقاء. في لمبتين هنا ورا لو حضرتك تزوم لي عليهم. في هنا لمبه فعلا في الدرج في ده. هنا لمبه هنا واللمبه هنا. تمام. اللمبتين دول ليهم وظيفه. تمام. وظيفه اللمبتين دول اللي هم بيدوا لي اجواء كاجواء التمثيل الضوئي، عمليه التمثيل الضوئي بتاع الخضروات اللي بيحصل في الطبيعه. بياخدوا ثاني اكسيد الكربون ويطلعوا اكسجين. اللي هو عمليه تمثل عمليه التمثيل الضوئي من خلال الضوء الازرق ده، بيخلي لي الخضار هنا يفضل معايا 30 يوم طازه. تمام. يعني لو انا حطيت خضار هنا لمده 30 يوم يفضل معايا طازه. يعني الخضار لو لسه جاي، يعني تقصد مثلا لو جرجير مثلا ما يصفرش او خالص. تمام. ليه؟ لان الضوء الازرق هنا بيهيئ لي بيئه مناسبه، ان هو شبيهه للبيئه الحياه الطبيعيه، للنبات نفسه. تمام. الادراج طبعا هنا الدرج هنا درج الخضار منقسم لجزئين. تمام. وعلى بكر، مش على مجرى. تمام. ففتح الدرج وقفله سهل. ده بالنسبه للدرج. لو هنيجي نتكلم على الابواب، الباب هنا عندي دي الارفف بتاعت الباب. تمام. اقدر هنا بتاع الدرج البيض. تمام. هنا المعلبات او الحاجات اللي انا حابب احافظ عليها. هنا الازايز. تمام. نفس الموضوع في الباب اللي على الشمال. هنيجي نتكلم
على الديب فريزر. الديب فريزر هنا عباره عن درجين. درجين مش درج واحد. درجين مش درج واحد. طبعا الثلاجه دي لو هنقفل الكابينه من فوق بتبقى مناسبه جدا للعملاء اللي بيدوروا على ديب فريزر كبير، او عميل بيحب يخزن لحوم او خضروات من السيزون للسيزون. تمام، ده هيفيده جدا لان هنا مساحه الديب فريزر كبيره. في نقطه هنا برضه يا استاذ محمد اتفضل يا فندم نتكلم فيها. الثلاجه هنا ممكن بحجمها الكبير ده تبقى غاليه. تمام أكيد طبعا. اكيد. في ناس فكرين من عند الناس، عروسه تقول ايه انا عايزه ثلاجه ومعاها ديب فريزر. طبعا الثلاجه دي تمام، فتعالى نحط سعر الاثنين، الثلاجه والديب فريزر، تغنيكي انك انت تشتري ثلاجه وديب فريزر وتبقى زحمه عفش. بالظبط زي ما حضرتك بتقول بالظبط. فكده احنا يعني الثلاجه دي ما شاء الله التكنولوجي بتاعها عالي جدا، الديزاين بتاعها ممتاز، انا شايف حاجه فخمه جدا. الفريزر بتاعها ما شاء الله حجمه كبير وعلى دورين كمان، فكده هتغنيكي عن شراء ديب فريزر منفصل. يبقى في زحمه عفش او زحمه اجهزه كهربائيه والمطبخ ضاق عليكي، وانت في امكانك تشتري حاجه ديزاين عالي وماركه محترمه جدا والفريزر فيها واعلى تكنولوجي زي ما حضرتك بتقول بالظبط. تمام. لو جينا بصينا على الموديل الثاني اللي هو 565 لتر ثلاجه بيكو، ده موديل ثاني من نفس الشركه. ثلاجه بيكو 565 لتر، استهلاك بتاعها 55.67، اعلى كفاءه واقل استهلاك للكهرباء. برضو عندي هنا الخامه ستانلس مش لو ستانلس. تمام. بس انا شايف كمان ان في هنا في هنا ووتر ديسبنسر. دي ووتر ديسبنسر مبرد ميه. تمام. استخدامه ازاي يا استاذ محمد؟ ده التانك بتاعه. التانك بتاعه. تمام. ده التانك بتاعه. التانك بتاعه اللي هو في النص ده. تمام. طبعا اتحط فيه ميه، اتحط فيه عصير، ايا كان. لا هو في الغالب بيبقى مصمم للميه. تمام. عندي هنا الشاشه بتديني اوبشنات كتيره، اللي هو كويك فريز. تمام، تجميد سريع. تجميد سريع اللي هي لو جايبه حاجه من السوق مثلا وحابه تجمدها بسرعه في خلال ساعتين الموضوع بيبقى منتهي معاها الحاجه متجمده. كذلك في هنا عندي كويك كول بالنسبه للكابينه، الارم اوف، السيتنج بتاع الكابينه والديب فريزر. تمام، اقدر ازود وانقص من هنا. تمام. كان في ساعات يا استاذ محمد بعض الثلاجات اللي يقول لك فيها اوبشن ان احنا نخلي الفريزر يشتغل ثلاجه او الثلاجه تشتغل فريزر. ده الكلام ده موجود في السامسونج بس مش موجود في البيكو. مش موجود في البيكو. تمام. السامسونج فيها اوبشن ان انا اقدر احول الفريزر لكابينه. تمام. تمام. لكن البيكو ما فيهاش الاوبشن ده. تمام. لا لكن نقدر نستفاد ان التحكم في الهوليداي اللي هو الكهرباء تبقى اقل. الهوليداي طبعا موجود في في الموديل الكبير ده، بس اللي هو الموديل اللي هو 539 لتر. تمام. نيجي نبص. نرجع للثلاجه اللي احنا كنا عليها. طبعا دي كابينه من فوق، مساحه ضخمه جدا، دي حجم اكبر من اللي احنا لسه عرضنا من شويه. ايوه دي 565 لتر، والثانيه كانت 539، فرق 30 لتر في الحجم ما بين دي وما بين دي. طبعا نفس موضوع الارفف، مالتي اير فلو في توزيع التبريد، اضاءه ليد جانبيه، ايونات عشان تقضي لي على البكتيريا، ايونات موجبه بتقضي لي على البكتيريا والفطريات. جميل. تمام. وبرده الارفف بتشيل لحد 70 كيلو. طبعا الارفف بتشيل لحد 70 كيلو. تمام. عندي درجين للخضار منفصلين، فيها اوبشن هنا اسمه ماجيك كريسبر، اللي هو الرطوبه اللي خارجه بترجع لي تاني بالتساوي. تمام. وده زيرو زون بتاعي. ده بقى ليه اللي هو استخدامه في كل الثلاجات الزيرو زون، اللي هو استخدامه لتخزين اللحوم.
التخزين اللحوم. لو انا قاطع لحمه من عند الجزار بحطها في الزيرو زون، تفضل معايا طازه لمده 3 ايام. غير ان انا لو حطيتها في الديفريزر طبعا اي حاجه بتتجمد بتفقد من قيمتها الغذائيه. تمام. نيجي نبص على الديفريزر بتاعنا. الديفريزر بتاعنا مقسم ل4 ادراج ورفين، 3 ادراج على الشمال ودرج على اليمين ورف هنا ورف هنا. سعه تخزينيه كبيره للديفريزر تغني برضو ست البيت ان هي لو بتفكر تشتري ثلاجه وديفريزر. تمام. الديفريزر ده يغنيها عن الثلاجه. طبعا شايفين طبعا واضح قصادنا مروحه توزيع تبريد في الديفريزر، طبعا دي اكتف قوي عن الثلاجات الثانيه لان هي بتديني لان في ادراج محطوطه فلازم يبقى الهواء الهواء يبقى شديد، هواء التبريد شديد. تمام. نفس الموضوع هنا. تمام. ده بالنسبه للموديل ده اللي هو موديل 565 لتر. فكره بسيطه برضو عن موديل 450 من البيكو. تمام. 450 لتر استهلاك 43. ده صاج مجلف مضاد للصدى مش ستيل، ده لون. تمام. بس بيديني نفس كفاءة الستيل ان هو مقاوم للصدى والبارود. برضو التحكم هنا ديجيتال، اب وداون، سوبر بريز وسوبر كول. تمام. ده شكل الثلاجة من جوه. الإضاءة ليد جانبية، أرفف بايركس مقاومة للكسر، زيرو زون، درجين خضار. بقدر أتحكم في الرطوبة اللي داخلة لدرج الخضار على حسب أنا حاطط خضار أو فاكهة. تمام. كده أنا قللت الرطوبة، كده زودتها. تمام. الفريزر ده شكل الفريزر بتاعي من تحت. برضو 4 أدراج ورفين المراوح ومراوح توزيع مباشرة بتديني نتيجة عالية وسريعة في التجميد. احنا بالشكل ده يبقى خدنا فكرة بسيطة عن الثلاجة بيكو اللي هي سايد باي سايد أو اللي هي بتبقى كبيرة فوق والفريزر تحت. تمام. تمام. ناوي اتكلمنا عن ايه في الفيديو اللي جاي ان شاء الله الفيديو الجاي هنتكلم عن الثلاجات الارستون اللي هي ايطالي تقفيل تركي ضمان بتاعي. فان شاء الله هنديكم فكره مبسطه عن الثلاجه الارستون بحيث حضرتك تبقى وانت نازل او حضرتك كنت نازله تشتري ثلاجه تبقى عندك خلفيه عن المنتج، تبقي الموضوع سهل بالنسبه لك في عمليه الاختيار. احنا بنعمل سلسله فيديوهات يا جماعه عن الثلاجات المستورده، وبعد كده هنعمل برضو عن المحلي عشان برضو اللي عايز يشتري ده او يشتري ده حسب امكانيات كل واحد، وبرضو عشان يبقى اللي نازل عارف الامكانيات الماديه اللي معاه قد ايه تقدر تشتري له اجود حاجه في السوق ويكون عنده معلومات كافيه عنها. بنشكر استاذ محمد، وان شاء الله نقابلكم في الفيديوهات الثانيه بكافه التفاصيل عن المنتجات الثانيه، وان شاء الله يا ريت تفعلوا زر الجرس لو عجبكم فيديوهاتنا، ونشوفكم الحلقه الجايه ان شاء الله. في رعاية الله. في رعاية الله.